فريال إبراهيم، إدارية في مقاطعة قامشلو للجنة الصحة في كونغرا ستار. نحن كلجنة الصحة بلشنا بالشهر العاشر، بلشنا نحن لتكوين لجنة الصحة، يعني بالسنة ال20 بلشنا لتحضير هاي اللجنة. طبعا تكونت اللجنة كبداية من 4 رفيقات كبداية، لحتى كونا هاي اللجنة. لما كوناها تم افتتاحها ب1/1/2021. لما بلشنا بتكوين هاي اللجنة طبعا حطينا نحن هدف قدامنا أو برنامج قدامنا للجنة الصحة بالبلدات، بالكومينات. بلشنا بالكومينات، بالبلدات، بالمراكز، بالتعريف عن نفسنا بكل هاي المناطق. لما بلشنا نحن طبعا كبداية بلشنا عرفنا عن حالنا بالمراكز وبالمقاطعات كمان. عطينا بالمقاطعات هون بقامشلو، عطينا بالحسكة كمان، طلعنا على القحطانية، على القرى قحطانية بلشنا فيهم كمان عطينا. طبعا نحن لما نقول العقل السليم بالجسم السليم، لما نحن نعرف شو اللي عم ناكله، كيف نحن نهتم بحالنا بصحتنا من الناحية التغذية الصحية ومن النظافة الشخصية كمان والنظافة العامة، من اهتمامنا بالبيئة وبالأكل الصحي. وقتها عم نقول انه نحن نقول العقل السليم بالجسم السليم. لما نحن نعرف احتياجات جسمنا شو هي، لما نعرف احتياجات جسمنا شو هي، نحن نقدر هون نغذي العقل. لما تصير التغذية من كل النواحي صحية، فالعقل هون يصير عقل سليم. طبعا بالمقاطعات كمان نحن لما بلشنا بشغلنا من المقاطعات صرنا نعطي، بعد ما عرفنا عن حالنا صرنا نعطي نحن توعية تسقي. نحن كلجنة صحة شو شغلنا؟ نحن عملي، كيف عن مثلا لما نعطي على الإسعافات الأولية عم نطبق عملي، كيف نحن هاي الإسعافات الأولية لما تلزمنا كيف نحن نطبقها. شغلة ثانية انه نحن لما نعرف عن حالنا نحن كلجنة الصحة، اول مكان نفوت عليه ان كان كومين، ان كان تاخا، ان كانت بلدة او اي مركز من المراكز او اي حتى لجان من لجان كونغرس، لما نفوت لعندهم عم يطلبوا منا يقولوا نحن بدنا ادوية. فهمانين الناس غلط انه لجنة الصحة انه عم تجي بدها تعطي ادوية مباشرة، هذا المفهوم اللي اخذوه عن لجنة الصحة. فنحن نعرف عن حالنا نحن لجنة صحة، لجنة تثقيف توعوي صحي. اعتمادنا كله عم يكون على الطب الطبيعي، عم نبتعد عن الكيماويات. فطبعا عم نقعد نشرح انه هذا الفرق بين الكيماوي بين الطبيعي، مشان انه نحن كيف نقدر انه نحافظ على صحتنا. طبعا اخذنا منطقة القحطانية هرم إلنا، بلشنا فيها سنة ال21. أخذنا قرى أبو فرع وقرى معشوق وقرى حلوة. هدول القرى طبعا أخذناهم قرية. نحن كلجنة طلعنا فيها جولات. هاي الجولات كيف كانت؟ كنا عم نطلع نحن عم نعطي عن الرضاعة الطبيعية، عن الرضاعة الطبيعية والصناعية، عن العمليات القيصرية اللي كثرت، كمان عن الولادات الطبيعية وكيف كمان النساء يقدروا يساعدوا حالهم، عن السرطانات بشكل عام، سرطان الثدي كمان عملنا عليها حملات، كمان عن بيولوجية المرأة، جسم المرأة، كيف المرأة لازم تعرف شو موجود بجسمها لحتى كيف تعرف تتعامل معها. كمان كانت عن الإسعافات الأولية، كمان كانت عن الأمراض الحساسية، الربو، السكري، الضغط، مثلا اللدغات بأيام. طبعا في مواسم، كل موسم في له أمراض منتشرة فيه بخلال هذا الموسم. فبهاي القرى كنا عم نعمل هاي الدورات، عم نعطي هالمحاضرات تثقيفية لهم، عم نشرح نحن مين وليش نحن جايين لعندهم وشو فينا نقدر نساعدهم. بالمقابل كنا عم ناخذ احصائيات عن الولادات الطبيعية، العمليات القيصرية، الأمراض المنتشرة بهاي المنطقة، وشو هي طلبات أهل هاي القرى أو هاي البلدات شو طالبين منا. كمان وقتها نحن كنا أي إنسان معاق شو إعاقته وكيف هي سبب الإعاقة وشو فينا نحن نقدر كمان نساعده. كنا نعمل إحصائية لهم.
يعني بشكل عام كنا نعمل خلال هاي الدورات اللي كنا عم نعطيها، خلال هاي المحاضرات والدروس اللي كنا عم نعطيها، حتى عم نشوف في تقبل للنساء عنا أكثر. طبعا خاصة لما كنا عم نحكي عن زواج القاصرات وعم تعطونا معلومات نحن ما كنا نعرفها، وحتى لا عن جسمنا ولا حتى عن العيشة اللي نحن اللي عم نعيشها. يعني حتى لما كنا نحكي عن الأدوية يطلبوا منا نقول لهم عندكم ببيتكم صيدلية منزلية، عندكم بقريتكم بمكانكم أي دواء كيماوي له دواء بديل، فيكم انتم تستغنوا عن الكيماوي وتستعملوا هذا الطب الطبيعي. طبعا نحن لما عم نعمل هاي الجولات عم نعطي هاي الدروس للمرأة بشكل عام، عم نقول لهم هاي الخلطة لمثلا الالتهابات النسائية اثناء الدورة الشهرية فيك تستعملي هذا الدواء هذا الدواء هذا الدواء، ما في ضرورة انت تروحي تستعملي مثلا الابر المسكنات، ما فيك مثلا تستعملي الحبوب لانه راح تصلح لك مكان وتخرب لك مكان ثاني، فنحن نعطيها مباشرة البديل، انه فيكي مثلا مشان انه الطب الطبيعي اللي نحن حكينا عنه انه عندك البابونج له كذا كذا فوائد، عندك مثلا الزهورات، عندك القرنفل، عندك الرمان، نحن جبنا يعني حتى عم نجيب على التجارب، مثلا عندي القرنفل، عندي انا خلطات للقرنفل انا مجربتها على حالي، بجيب لهم التجربه انه انا جربت القرنفل مشان كذا كذا. طبعا نحن في عندنا هلا الطب الطبيعي اللي هو بحلب عم ينتجوا حتى الخلطات هدول كمان عم يساووه بالايام الجايه ان شاء الله رح يتوسعوا اكثر ونوزع منها كمان مشان الاطفال. نحن لما نقعد ونعمل جروبات كمان للاطفال نوعيهم انه كيف هن كمان ينتبهوا يعرفوا انه هذا مثلا الاكل بالبيت اكل صحي، تطلع لبرا تاكل اكل ما صحي، عم نحط لهم فيديوهات بشكل افلام كرتون لانه مشان يستوعبوا اكثر. مثلا مثل فترة الكورونا اللي انتشرت، الكوليرا اللي انتشرت، حطينا لهم مقاطع فيديو لحتى يكون استيعابهم أكثر. مثلا فترة الكورونا كنا نشرح لهم كمان عندهم استيعاب، كانوا يحبوا إنه يتسمعوا علينا ويستفادوا منا، خاصة لما النساء لما كانت بالبيت نقول لها إنه هاي العشبة مثلا للبشرة تفكر انه بالفعل هذا الشيء كثير كويس، انه شيء بسيط وسهل واقتصادي وفيها هي تستعمله. طبعا من ضمن برنامجنا واهدافنا هي طبعا موجهه للنساء، ونحن عم نوجه للرجال كمان اثناء دروسنا لما يكون في عندنا مثلا تكون المحاضره مختلطه. عم نشرح انه مثلا اذا انت كمراه كانت ولاده طبيعيه، انت اول شيء فيك تقومي مباشره ترضعي، هذا الشيء كثير كويس، مباشره يصير ادرار الحليب عندك فيك ترضعي. ثاني شغله خلال الساعات الاولى فيك تقومي تمشي حتى توقفي تساوي كل شغل البيت. الولاده الطبيعيه عم نشرح لهم انه هاي الولاده الطبيعيه لها فوائد كثيره، انت عم تاخذي عم تطالعي الجراثيم اثناء الولاده مع المشيمه، عم يطلع كل شيء جراثيم من الجسم عندك كله لبرا. حتى الطفل لما يولد ياخذ، في عندنا جراثيم ضاره، في عندنا جراثيم نافعه، الطفل اثناء الولاده عم ياخذ الجراثيم النافعه، عم يترك الضاره. انت بالمقابل اي ميكروب اي التهابات او جراثيم موجوده عندك بالجسم اثناء الولاده هذا كله بيطلع لبرا ما بيضل بالجسم. هون عم ينضف عندك الرحم، كمان عم ينضف جسمك من كل هاي الاوساخ اللي موجوده، السموم اللي موجوده اثناء الولاده الطبيعيه. بينما كمان مشان الولاده الطبيعيه، الطفل الولاده الطبيعيه ما يحتاج الطفل اثناء للحاضنات الا بحالات استثنائيه. كمان طفل الولاده الطبيعيه تكون رضاعه طبيعيه، هذا الطفل تكون البنيه قويه، المناعه قويه عنده. كمان طفل الرضاعه الطبيعيه يمشي ابكر، يحكي ابكر، الذكاء عنده يكون كثير كويس. كمان حتى لو صار عنده بالمستقبل مرض سكري، مرض ضغط، امراض قلب، بهاي الاثناء طفل الولاده الطبيعيه تكون عنده النسب اقل. بينما لما نجي نحن على الولاده او على العمليه القيصريه، كيف تكون العمليه القيصريه؟ عندك كثير مخاطر. عندك التخدير، لما يجي اذا كان الدكتور التخدير مانو متمكن ممكن يعمل لك شلل، لانه عم يجي التخدير تحت الجافيه. لما يكون هذا التخدير اقل ميكروب، ما كانت منطقة العمليات أو ساحة العملية ما كانت معقمة، أثناء هذا التخدير ممكن يفوت للجسم أي جرثومة من الجراثيم. بعدين أدوية التخدير لها كثير آثار كمان سلبية عم تصير مع المريضة. بعد التخدير ممكن هاي المريضة تتأخر بحالات المشي، ممكن تسبب لها مثل ما قلنا نسبة من الشلل. كمان هاي المريضة اللي عم تعمل عملية قيصرية يصير عندها مشاكل، استفراغات كثيرة، يصير عندها وجع بين الأكتاف،
الكتاف. كمان غير هذا الشيء انه تضل الجسم تعبان، غير انه تكون العمليه تاثر عليها، لا تقدر تقوم لحالها تمشي، بدها مساعده. كمان غير المساعده حتى الرضاعه عم نشوف نحن اثناء العمليات لما تصير القيصريه عم نحاول انه الام ترضع، مستحيل ما عم ترضع. هذا الطفل يضل احيانا 24 ساعه واكثر من 24 ساعه كمان ما ياخذ حليب الام. نحن نقول للعمليه القيصريه الطفل الكسول. هذا الطفل مجرد ما عم يطلع تشوفي يا يكون عنده السكري مرتفع او يكون ناقص، السكري عنده نازل. هذا الطفل يحتاج اغلبيه العمليات القيصريه للاطفال تحتاج الى مراقبه، تحتاج الى حواضن. بعدين كمان القيصريه، العمليه القيصريه لها استطبابات اللي هي اذا لها ضروره معلش، بس اذا ما لها ضروره، مثلا ضرورتها كيف تكون؟ يكون الطفل عنده ضخامه، الطفل عم نقول عرطل، مريضة الأم تكون مريضة سكري، الطفل بهاي الأثناء يجي وزنه 4 كيلو 5 كيلو، يسبب يعني عسر ولادة طبيعية. أو يكون الكتفين معترضين، يعني الكتاف كمان كبار عن طريق الولادة الطبيعية ما فيه يولد. أو يكون توائم، او يكون في خطر على يعني على حاله الام، وضع الام من الناحيه القلبيه، من ناحيه الضغط، من ناحيه المشاكل السكريه، الجهاز التنفسي. بهذا الوضع ممكن انه واحد يلجا او الوحده تلجا للعمليه القيصريه، مشان ما ترضع كمان طبيعي بدها كمان تاخذ القيصري مشان تقول انه جسمي ما ينتزع. ما بتعرف هي انه بالعكس لما ترضع حتى تبعد عن السرطانات الثدي اللي عم تصير خلال الرضاعه الطبيعيه، الام تنحمى من اصابه بالسرطان الثدي كمان. فنحن عم نوعيهم نقول لهم انه لازم ما يكون هذا الشيء. فيكي بالعكس لما انت تجيبي طبيعي يكون طفلك سليم وتكوني انت سليمه معافايه. نفس الشيء القيصريه، تشوفي ايش قد لها اضرار وايش قد لها مساوئ. بعدين حتى القيصريه انه تجيب بطن، تجيب الثانيه الثالثه تكون يعني ممنوعه، لانه ممكن اصلا بالاول عمليه ما تقدر تساوي ثاني عمليه. ليش؟ ممكن يصير عندها التصاقات بداخل الرحم، كمان الالتصاقات اللي تصير ما بين الجلد والرحم، كمان انه ممكن العمليه نفسها ما تقدر مره ثانيه. اثناء الحمل الثاني عم نشوف هشاشه بالرحم، مجرد ما انه عم يحاولوا يفتحوا الطبقات ما عاد ينفتحوا من الالتصاقات اللي موجوده. كمان مخاطره انه ممكن اثناء العمليه القيصريه اللي بالمره الثانيه اللي رح تساويها قبل ما تساويها عم نفتح العمليه القيصريه عم نشوف انه الجرح مفتوح. عندنا مثلا الطب الطبيعي هلا بشهبه، الطب الطبيعي بشهبه بلشنا عم نجهز هلا مركز للطب الطبيعي. طبعا شوي هلا نحن ما خلصنا لانه كمان لازمتنا الاجهزه ما جهزناهم. هلا فتره ثانيه ان شاء الله اذا خلصنا نستفتح المركز هذا، من خلاله كمان عندنا هونيك اللجنه وعندنا رفيقات طبعا هن اللي يتعاملوا بالطب الطبيعي من جميع حتى ادويه السكر، الانسولينات، الخلطات للبشره للجسم لجميع الامراض، هن عم يجهزوها، عم يستنوا الاجهزه بعدين مشان حتى يقعدوا يوزعوها ويشتغلوا فيها كمان. طبعا في عندنا فرق بين المجلسين، المجلس اللي على اساس شمالي شرقي سوريا باكور روشيلاتي السوري. عندنا الفرق هون كمان نحن لما عم نعمل شغلنا كلجنة الصحة هو مثل ما قلنا تثقيف توعوي صحي، كمان بنفس الوقت نحن عم نشوف الحالة النفسية، كيف نتعامل مع مدى الطفل، مع الكبير، مع المراهق، مع الصغير، كنساء كرجال، يعني مع المجتمع بشكل عام. نحن عم نراعي هاي الحالة وكيفية انه نحن نتعامل معهم، يعني حتى عم نعطي محاضراتنا عن الارشاد والدعم النفسي، الحالة النفسية من لما يخلق الطفل ببطن الام لحتى ما يوصل لمرحلة الشيخوخة. يعني عم نحاول بقدر امكاننا انه نخلي العالم بالمجتمع عنا ينتبهوا حتى من الناحية النفسية، لأن الناحية النفسية كمان هي نفسها تأثر على الناحية الصحية. هذا كمان ضمن هدفنا وبرنامجنا للمجالس تبعتنا وللجنتنا كلجنة الصحة على أساس شمالي شرقي سوريا كلياتها.